سلام عليكم. يلا بينا نعمل الملوخية دي بسرعة الصاروخ. أيوة، كان عندنا الملوخية الخضرة دي، غسلناها كويس جدا. هي دلوقتي منتشرة في الأسواق ورخيصة قوي، ب5 جنيه. سهلة جدا. عملنا ايه في الملوخية الجميلة دي؟ عملنا لها 3 طرق سهلين جدا. بصي، انا كانت مشكلتي يلا تعالي حد يساعدني، حد يعملها لي لحد ما اعمل الاكل. لا، هنغسلها كويس جدا بقى زي ما انتم شايفين، قطفناها وهنغسلها وهننقعها في ميه وخل، وبعدين نشفناها كويس جدا. يلا بينا بقى هنعمل لها ال3 طرق الجميله جدا. اول طريقه الكبه اليدويه، الكبه اللي هي بتاع الكهربائيه دي. وتاني طريقه المخرطه السحريه، اي انا مسميها كده المخرطه السحريه. والمخرطه العاديه دي بقى الطريقه التقليديه بتاعتنا، بس احنا بقى كمان هنعمل لها كمان ايه، هنعمل بالكيسه. يبقى 3 طرق: بالمخرطه وبالكبه وبالمخرطه العاديه في الكيسه. يلا بينا بقى نشوف اول طريقه زي ما انتم شايفين، وهننزلها كده من الجناب، حطيناها في الكبه وهنضربها كويس جدا. بصوا، هي مشكلتها بس بتبقى تخينة سنة، لكن انا بحبها جدا بالمخرطة التانية زي ما انتوا شايفين كده. خرطناها كويس، ودي الطريقة التانية. دي اول طريقة. الناس اللي بتحب ومستعجلة تستخدم الطريقة الاولانية. يلا جبنا الصينية بتاعتنا. انا الصينية دي جايباها للملوخية. هنجيب بقى المخرطة السحرية بتاعتي اللي هي ب5 سكاكين، بتجيبيها من اي محل ادوات منزلية. كنت جايباها ب70 جنيه حاجة كده يعني. بس سريعة جدا زي ما انتوا شايفين كده. بصوا، سريعة بسرعة الصاروخ. شايفين؟ خلصت وبقت تحفة وسهلة جدا. دي الطريقة التانية اللي انا بحبها قوي. وفي طريقة تالتة برضو حلوة جدا ساعات بعملها، لو انا بقى مش عايزة اعمل اي مواعين ولا اي حاجة. يلا بينا على الطريقة التالتة التحفة. هنجيب بقى كيس، طريقة الكيس، ايوه زي ما انتوا سمعتوا كده. هنجيب كيس تلاجة، وعشان ما نبهدلش ونبهدل بقى ونغسل ومواعين والجو اللي انتوا عارفينه ده، يلا جري هنحط الملوخية الناشفة بتاعتنا وغسلناها ونشفناها كويس. هنحطها بقى في الكيس بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده. هبطبط هطبطب عليه، وبعدين ايوه هلفه كده زي ما انتوا شايفين. سهله قوي. واطلع كل الهواء اللي فيه. ونجيب بقى المخرطه بتاعتنا بتاعت ماما دي بتاعت زمان، واعمل بقى يمين شمال فوق لحد، بصي طلعي كل عزمك فيه. متضايقه زهقانه العيال مدوخينك، يلا بينا قطعي كل الكلام ده. بصي من فوق لتحت هتتعمل بصي بسهوله جدا. لا مواعين ولا اي حاجه. دي طبعا طريقتي المفضله. بس طبعا التانية لو انا بقى مستعجله لسه هحط في كيسه، لا بس دي بقى حلوه عشان ما اعملش مواعين. الميه قطع عندك ومفيش نور، ويلا بينا نعمل الطريقه دي وسهله قوي. ايه رايك بقى في الطريقه؟ 3 طرق سهلين جدا. استخدمي الطريقه اللي انت تحبيها. بصي بصي، تقطيعها صغير جدا زي الطريقه التانية برضو بتاعت المخرطه السحريه. بحبهم جدا. لكن الكبه لا، مش بفضلها الصراحه، لكن في ناس بتحبها. بس مش بحبها يعني، انا عن نفسي مش بفضلها. لكن في ناس بتحبها جدا. شايفين بقى 3 طرق سهلين. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. سلام عليكم.